السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم محمد تحسين من قناة السرشاجي. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير وصحة وعافية ان شاء الله. في الفيديو ده هوريك ازاي تقسم ارقام على ارقام، او تطلع مجموع او تطلع الناتج بتاع القسمة، ولو قابلتك مشكلة تحلها ازاي. تعال اول نبص على الداتا دي. داتا صغيرة جدا. ده محمد واحمد وابراهيم واسماعيل، السيلز بتاعهم 100 وهكذا، والتارجت بتاعهم 300، وعندك هنا تارجت فيه 0. فإحنا لو جينا نشتغل على الDAX علشان نطلّع الtotal، أو نطلّع مثلًا عايزين نطلّع النسبة بتاعتهم، فهنقسم الsales على الtarget. فلمّا هنيجي هنا نعمل new column ونقول له هنا مثلًا achieve مثلًا percentage أهي، وهنيجي نقول له إيه، هنقول له الsales أهو، الsales هو sales اللي هو الtable اسمه sales، والعمود اللي فيه اسمه sales، فsales الtable، وما بين الbracket ده اللي هو الsales العادي، وبعد كده نقسم ده على target أهو، وندوس enter. جاب لي هنا علامة اسمها الinfinity. بُص كده لمّا نيجي نشوفها كده infinity، خدت بالك من الشكل ده؟ الشكل ده بقى غريب، الشكل ده مش هينفع يطلّع لك نتيجة، عشان لمّا تيجي تعمل له total للachievement ده كله هيطلّع مشكلة. فنحلها إزاي؟ هنحلها بمعادلة اسمها divide أهي. divide ده بيقول لك إيه، النوميريتور اللي هو البسط اللي هو إيه، الsales، هنكتب sales أهو، بعد كده كوما، denominator اللي هو المقام اللي هو هيكون target أهو، بعد كده كوما. لمّا ييجي بقى لو حصلت مشكلة نعمل إيه، أقول له خلّيها لي 0%، ونقفل القوس وندوس enter. بُصّوا اتحلت أهي، بقت 0. وممكن نخلّي كمان العمود ده نخلّيه هنا، نخلّيه اللي هو 100% ويبقى ده 0، ونخلّي الديسيمال دي يبقى يعني رقم صريح بدون كسور، بس كده. دي معادلة divide عشان تبقوا عارفينها. معادلة divide بتكون البسط والمقام، ولو طلع مشكلة هنبقى إيه. بس كده، شكرًا جدًا ليكم، وكان معاكم محمد تحسين. ما تنساش تعمل لايك وتشترك معايا في القناة، لأن والله فعلًا الواحد بيقدم محتوى بيتعب فيه جدًا ومفيد، فأتمنى إنك تشترك وتتابعني إن شاء الله. شكرًا جدًا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.